وبحيث تمارس طقوسك المعتادة، متواجد في شاطئ البحر، صح. تلعب في الكورة. لكن اليوم أيضا فاتك لأن السخونة زادت. بالطبع سخونه زادت، البرنامج اللي بعثتوا لنا بتاع حصه اليوم زاد طلعت لي السخانه معناها. طلع لنا الريتم. انك والله بعث لنا برنامج بتاع نكملوا نصف الليل معناها. تبارك الله برنامج دسم، انتظرونا. إن شاء الله يا انتظرونا رب. في حصه استثنائيه مع اخونا اسامه الوسيم. شكرا. ما شاء الله. وعندي اخويا غايب زاد اليوم، إيه. الاستاذ جمال. جمال لابد من الراحة، الراجل أرهق بصراحة. لا لا لا، مشى يستقبل في الفريق المغربي هو مشى. ما يطولش بعون الله، ما يطولش. وعندي خويا جمال اخر مسكين قاعد يعاني في معاناه. لكن راه بنقول لك حاجة، اليوم حول الجاكيت ولسخونة الجو. فاجأني أستاذ فتحي الجسم الرياضي ما زال هو، بل وصلتني معلومات أن شبه يوميا في مكان إقامته ما زال يتدرب وكأنه يستعد. أنا ما نعرفش جمال الصايفي يبدو أنه يحضر لحاجة. والله بالعامري يعني. بالعامري إيه. جمال صطايف بالغول والسلام. واليوم الغايب الحاضر. اولا مرحبا بك مؤيد، مرحبا بالاستاذ اسامه والاستاذ الفاضل الشيخ فتحي. اليوم نمسوا مساء المونديال، حبيت نسلم على الجمهور الليبي اللي جامي عمرنا ما وجهنا له التحيه. الاول يوم نبدا به انا نقدم له التحيه ونقول لهم تابعونا هو والجمهور العربي كله. برنامج راح يكون دسم خاصه بحضور الاستاذ الفاضل الشيخ فتحي والاستاذ اسامه، وطبعا بحضورك انت. اكيد. ما قلتليش يبدو انك تحضر لي شيء ولا مازال الاداره؟ كاين شيء جديد لكن ماشي في مجال اللعب، ماشي في اللعب. لا ماشي. لكن ما زالت اللياقه اعتقد موجوده. موجود. لا جمال. ايه اللياقه رائعه. أنا أتوقع لولا بعض الإصابات الهامشية. إصابات ذهنية. لا والله خونا جمال تبارك الله أنا أكتشف، نعرف اللاعب واكتشف الشخص. صحيح الإنسان صحيح ما شاء الله، روح عالية وشعور كبير ياسر، وانك تقعد تهدر معاه تهدر ولا تتكلم كيف هو. راهو في حاجه ما يعرفهاش، في حاجه ما يعرفهاش جمال ونعرفوها احنا الصحفيين. أكثر موقف صعب هي اكتشاف اللاعب، الإنسان ولاعب داخل الملعب، وهذه احنا كصحفيين نعيشوها، لأن ليس اللاعبين بمثل ما تشاهدهم والعكس يعني، وهذه طبيعة البشر. أكيد نرحبوا بكم جميعا. وفراس الفويرس بدأ بمجموعة من هذه أبرز النقاط التي تصدرت المشهد المونديالي، وأيضا لدينا قصص وحكايات وتفاصيل متعلقة بالمونديال، وزي ما نسموا فيها دائما المقبلات، رغم عدم قناعة الأستاذ فتحي المولدي بأن هذه مقبلات بل هي وجبة دسمة مباشرة. صحن كفتاجي على الصبح. ودي كفتاجي هو يعرف جمال مازال باش نوكلوا الا باللابي فالطقس لازم لابد. الطقس الحار حار مع الحار يولي بارد، خصوصا تكون بالهرقمة. لا عاد وقت خاف ما يجيش الحصة. نغيب مثل ما غاب جمال شكله خلال البلابي جمال. طيب خلينا نبدو أولى المحاور، ونبدأ معك كابتن أسامة. أعتقد أن جنون التجارة اليوم فيفا أعلن على بيع أرضية عشب نهائي الذي سيقام عليه المونديال أو الملعب. كيف تشوف لهذه الخطوة؟ كل شيء أصبح اليوم يباع، ملعب يستضيف النهائي تباع الأرضية بالقطع. هل تحولت الفيفا إلى تجارة أو دكان اللغة الدارجة أو باللهجة الدارجة؟ الوجه الآخر اليوم للفيفا مع انفانتينو بدا يبان مؤيد. اليوم مؤخرا أو خلال السنوات الأخيرة منذ تولي انفانتينو لمسؤولية تسيير كرة القدم على مستوى العالم بدا يبان الشكل التجاري أو الشكل البيعي أكثر من الشكل التطويري لكرة القدم. بمعنى لو جيت تشوف كل الخطوات اللي خداها انفانتينو من خلال تسييره للاتحاد الدولي لكرة القدم حتلقاها هي خطوات فيها الفكر التسويقي الماركتينج بشكل عام والفكر التجاري بشكل مباشر. بمعنى أن
اليوم زياده عدد المنتخبات، تطوير الايرادات على مستوى الدخل، سواء كان على مستوى كاس العالم للانديه او حتى الافكار الجديده اللي قاعد يطرح فيها انفانتينو لجني المال ربما اكثر من فكره تطوير كره القدم. وهذا المنطلق الرأسمالي الحديث. يعني خلينا نقوله، نعطيك مثال بسيط وانت تقدر تقيم من خلاله بعدها. كأس العالم الأخيرة أجريت في قطر، اللي كانت فيها الفكرة أكثر فكرة تسويقية للبلد وفكرة تسويقية للوطن العربي، وربما تكون ما هيش الفكرة التجارية البحتة. كانت أخذت قرار في نهاية المونديال بأنها ستتبرع بالملاعب المركبة لبعض الدول النامية اللي ما عندهاش القدرة أن تدير ملاعب. وهذا المسج اللي كان مهم طرحه في الفكرة هي إن أنا كدولة عندي القدرة اليوم على مساعدة بعض الدول النامية، حنقدر نعطي المساعدة هي. عكس اليوم أمريكا وفكرة الرأسمالية البحتة اللي يقودها ترامب. معناها كل دولة تصدر في نموذج متاعها وفقا لرغباتها. طبعا هذا طبعا، وهذا له علاقة باستضافة الدولة نفسها وفكرة أكيد. فكرة الدولة نفسها. وآخر حاجة اليوم، بغض النظر أن أنفانتينو والفكر اللي جاي به هو فكر استثماري بحت لكرة القدم، لأن باش نكونوا واقعيين اليوم ايرادات الفيفا لازم نقولوا المحاسن الفكره هي ايرادات الفيفا زادت بعدد اكثر من 1.5 يعني مره ونص اكثر من ما قبل مرحله انفانتينو. لكن هل تمس باللعبه الاكثر شعبيه في العالم اللي هي بين قوسين تسمى لعبه الفقراء سابقا او لا؟ هذا السؤال اللي يطرح نفسه. هي الفكر الاستثماري جاي مقرون مع الولايات المتحده، يعني هذا الاجتهاد شفناه بغزاره بالنسبه لانفانتينو في هذا المكان تحديدا. استاذ فتحي، تخيل عندك 3000 دولار، تاخذ السنتيمترات من العشب وبتحطها مثلا في الكنبه هيك. فكره والله، افكار. نحطهم في الصالون هكا ونستدعي خويا جمال نقول له تفرج في المكاسب. العباره اللي استعملت منك مؤيد ومن اسامه وانه استثمار، انا نقول هذه تجاره رخيصه، تجاره رخيصه فعلا. كأس العالم، الفيفا مؤسسة، في بالك الفيفا أقوى مؤسسة في العالم، أقوى من الأمم المتحدة، فيها 211 بلد الفيفا، أكثر من منظمة الأمم المتحدة اللي فيها تقريبا 194. أنت تبيع العشب بالسنتيمتر، أنت حال عطرية. كنت في سوق زركون متاعنا متاع تونس. عيب انه لاعب مارادونا، ميسي، بيلينغهام، غيره يحط القميص نتاعو للبيع بالمزاد العلني لاسباب خيريه. صح انه كرة النهائي تباع لمداخيل باش تمشي لامور خيريه، صح، جميل رائع راقي. انك انت الفيفا تبيع العشب بالسنتيمتر، قداش ينجم؟ ليه والسنتيمتر نتاع العشب ب3 دولارات، حتى السعر موجود. معناها السنتيمتر ب10 دنانير بفلوسنا احنا بتونس. المشكله استاذ فتحي ان الموضوع مشي ابعد من ذلك. اليوم في اعاده تدوير بعض الفضلات، وتم انشاء مشروع ويتم تقديمها للعائلات. اي لا شوف فما حاجات انا بالمبدا ما نقبلهاش. انت الفيفا راقيه، انت الفيفا في مستوى عالي. لو معناه اذا كان السنتي عشب ب3 دولارات، ما كان باش نشري الارض، ايش نعمل؟ الارض بنفسها. وانت بنا حق العشب تابع البلد المنظم. معناها سامحني دخلنا في متاهات حتى من ناحيه من غير ما نشوشوا على الناس. الموضوع سخيف جدا، بسيط سخيف. انه الفيفا تولي تعمل في التجاره بهذا الرخص، انا نعتبر وانه فيها اهانه للفيفا. طيب والله العظيم، واحترام كبير للعشب. كابتن جمال، استمعت لفتحي المولدي واعتقد ان عشنا وشفنا في هذا المونديال.
والله من غرائب المونديال اللي كانت متوقعة، ومثل ما قال الأستاذ فتحي تابعت الحصص أنا في الحصص الأولى، قال أنه قبل ما تبدأ المباريات قال راح نشاهدوا كوارث وفضايح في المونديال هذا. أنا والله احتراما إذا تحبني شوية وعندي معزة عندك، عفيني على الجواب على السؤال هذا، الله يخليك. يعني مانيش حاب والله أنا جوابي أنك من فضلك أنك تعفيني على الجواب طيب هذا. طيب، إذا